مراحل انا سيارة، مراحل الخدمة بصفة عامة. احنا توا في نطاق اللي احنا من société صغيرة، من groupe كبير، تكون العملية الاولى اللي نقدموا طلب للشركات الكبار في صنع السيارات، احنا نخدموا لهم. الطلب هذا يكون بعد التحصل على cahier des charges عندهم هما، نقدموا احنا les offres نتاعنا، شنو نجموا نخدموا. بعد ما يوافق على les offres نتاعنا، ناخذوا ال projet، الكرهبة كاملة، لاند روفر ولا مرسيدس ولا بي ام، الكرهبة هذه ناخذوها intérieur ولا cabine. نحكي على ال intérieur، نعملوا دراسة جدوى نتاعها، فين تنجم تخدم بأقل تكلفة، ونقسموا القطايع نتاع ال intérieur على المعامل الموجودة في داخل المعمل. مثلا احنا في تونس ناخذ ديما spécialité console centrale و levier de vitesse. ال étafle ولا ال tableau de bord ياخذوا بولونيا، جنابات البيبان ياخذهم رومانيا، المعمل بتاعنا في رومانيا، وبعد يجي يتجمعوا في المانيا ويمشيو لل client بتاعنا. donc احنا كمؤسسة ناخذوا ال console، نبداو، ثم مراحل تاع ال projet، سبع مراحل تاع ال projet، من conception، من les termes نتاعي كلهم en allemand، ما نجمش، ما عنديش. سير نعملوا traduction. بعد ال conception هذا نمشيو لل industrialisation du projet. ال industrialisation du projet هو باش كي الماكينات نكمانديوهم اللي باش نخدمو بهم، بعد شيء نبداو نتستيو في الماكينات ونحطوهم في ال site اللي باش نخدمو فيه اللي هو تونس. بعد ما نتستيو الماكينات ونخدمو، نعملو des échantillons، نبعثوهم لل client، يوافق عليهم ونوليو نخدمو. عندنا ثلاثة مراحل في الخدمة: ال fort-série، قبل ال série، كي يوافقنا ويعطينا الموافقة على الجودة لل client، نوليو نبعثو série، ومن بعد كي نقعدو نبعثو 15 عام pièces de rechange. قلنا قداش ال budget تاع؟ ما نجمش. الانواع السيارات اللي نخدموهم احنا توا، كان فما نسبه كبيرة نتاع السيارات، tout ce qui est سيارات nobles presque نخدموهم في العام الكل. اما احنا بالنسبة ل site نخدموا المرسيدس، نخدموا البي ام، نخدموا البورش، نخدموا الفولكس فاجن، نخدموا الاودي، ونخدموا البنتلي والفيراري. المواد الأولية هما برشا أنواع مواد، أما أساسا يكون البلاستيك اللي نغلفوهم بعد بال cuir وال mousse، injection mousse اللي هو ال polyol و les isocyanates، هذوما أهم العناصر اللي تتكون منهم القطاع المصنعي. سي محمد ينجم يقول لكم خير مني في الحكاية دي. بالنسبة للمصالحة، ال logiciel نتاعنا، الشركة هي اللي حوايج locales. مشينا حتى ال logiciel برا، احنا عندنا trois développements في الشركة، هما اللي يشوفوا les besoins تاع ال production تاع ال logiciel، ياخذوا cahier des charges ويعملوا les applications تاعنا. ما نجموش نعرفوا اساميهم؟ سامحني ما نجمش نقول، bon حتى كي باش نعطيكم الاسامي راهو juste نتاع الشركة نتاعنا. لا، نجم اني نعطيكم الاسامي، نجم نعطيو ال Host اللي هو هذا c'est un معناها programme تاع gérance تاع في stock، خدمتنا كل كان موجودين في ال Host. فما système EPST، وال système هذا EPST هو اللي قلنا المراحل، هو اللي تبع لنا مراحل العمل. بالنسبة لي في ال côté IT؟ informatique. informatique، احنا بالنسبة لنا اول شركة في ال groupe الكل. On a implémenté segmentation. Segmentation هي on a sécurisé ال réseau نتاعنا من tout ce qui est مثلا flou، قصان نتاع réseau، قصان نتاع réseau في المعمل. En plus de ça, côté لا قدر الله ما فماش فيروس، donc لا قدر الله فيروس يقعد localisé في بلاصة صغيرة على الاخر، ما يضربش المعمل. كيفاش بالنسبة للفيروس؟ فما deux types نتاع des virus، فما اللي في cheval de Troie، فما donc les vers هما tout ce qui est l'infrastructure réseau. Donc بالنسبة لل segmentation نردوه limité على الاخر في بلاصة صغيرة باش نجمو نتحكمو فيه.